بسم الله الرحمن الرحيم. يسر موقع أنا السلفي أن يقدم لكم هذه المادة. الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، يقول صديق لي جايب لي وظيفة مراقب على انتخابات مجلس الشعب تبع اللجنة العليا للانتخابات، هل يجوز أن أعمل في هذه الوظيفة؟ أما أخذ أجرة على السكوت على التزوير وعلى إقرار انتخاب من ليس أهلا لمثل هذه الوظائف والمهمات الخطيرة التي يجب أن يكون من يتصدى لها من أهل العلم حتى لا يقع في مخالفة سن ما يخالف شرع الله سبحانه وتعالى، والإقرار بباطل يطلب منهم وعدم قول الحق، فلا بد أن يكون هناك اعتبار للديانة وللعلم وللأمانة، حيث لا يوجد ذلك كما هو معلوم، ولا يمنع التزوير، ولا يمكن إقامة الحق بهذه الوسائل كما هو مجرب، فعند ذلك لا يجوز أخذ الأجر على مثل ذلك، فلا تقبل هذه الوظيفة.